العاشر، النورس. النورس طائر مائي يعيش قريبا من الشواطئ وعلى الجزر ويتغذى على الأسماك، ولكن إذا شعر بوجود غرباء في منطقته يتحول إلى طائر غاضب وعدواني، وقد يؤدي ذلك إلى اتحاد سرب كامل من النوارس التي تهاجم في نفس الوقت، وأحيانا تهاجم النوارس الحيوانات مثل القطط والكلاب. في عام 2001 عانت امرأة بالمملكة المتحدة من جروح شديدة في الرأس إثر هجوم النوارس عليها. وفي 2002 قتل أحد الكلاب، كما قتل رجل عجوز بعد تعرضه لأزمة قلبية إثر هجوم سرب من النوارس عليه. في المركز التاسع، البومة الثلجية. البوم من الطيور الجارحة التي تنشط خلال ساعات الليل، وتعتبر أكثر الطيور الجارحة في العالم انتشارا، وذلك لسهولة تكاثره، حتى أنه في بعض البلاد يتم تدريب البوم على الصيد بدلا من الصقور، وذلك لأن البوم يتمتع بمخالب حادة تمكنه من صيد القطط والقوارض، كما يمكنها مهاجمة البشر أيضا. ومن أشرس أنواع البوم هي البومة الثلجية، وهي تعرف أيضا باسم بومة القطب الشمالي، وهي الطائر الأبيض الكبير الذي خلدته سلسلة هاري بوتر. ويعد البوم الثلجي صيادا بارعا خصوصا في فصل الشتاء، وهي تزداد عنفا عند اقتراب أحدهم من عش صغارها، فتقوم باستهداف الوجه والرأس بمخالبها الحادة. في المركز الثامن، العقعق الأسترالي. طائر قريب من الغربان، وعادات العقعق الأسترالي في التغذية غير مؤذية نسبيا، وتركز بشكل كبير على اللافقاريات التي تعيش في البرية، ويعتبر من أخطر الطيور في العالم وأكثرها عدوانية، خاصة إذا اقترب أحدهم من عشه أو صغاره، فمن الممكن أن يسبب للإنسان إصابات شديدة في العين وفي أجزاء أخرى من الجسم قد تؤدي للوفاة، كما أنها تتسبب في حوادث طرق متعددة لما تحدثه من تشويش وحجب للرؤية لدى سائقي الدراجات والسيارات. ويقوم هذا الطائر باستهداف مناطق الرأس والوجه. في المركز السابع، البجع. كيف يمكن أن تدرج هذه الطيور الرائعة التي تعتبر رمزا للحب والرومانسية في قائمتنا؟ الحقيقة أن البجع من الطيور الجميلة، ومن الصعب أن تصدق أن هذه الكائنات اللطيفة تعد من الطيور الخطيرة. والبجع فعلا كائنات لطيفة، لكن عندما يتعلق الأمر بصغارها تتحول إلى طائر شرس وعنيف، فتكون عدوانية جدا حين تغضب ولا تستسلم أبدا، فهي تقاتل لآخر نفس حتى إذا كانت تهاجم حيوانا أقوى وأشرس منها، لذلك تظهر شجاعة وقوة كبيرة، ومن الممكن أن تهاجم أي حيوان أو أي شخص لحماية صغارها، ولذلك لا تعبث أبدا مع البجع. الصقر أحمر الذيل. الصقر من الطيور التي تتميز بطول جناحها، مما يساعده على الطيران بسرعة عالية جدا، ويعتبر الصقر أحمر الذيل من أكبر الصقور في أمريكا الشمالية، والتي يمكن العثور عليها في الأراضي الزراعية وفي الطرق والحدائق. غالبا ما تزن بين 3 و4.4 رطل، وهي تدافع بشراسة عن عشها، وعندما يتم بناء العش في منطقة يرتادها البشر فإن الصقور تكون على استعداد لمحاربة البشر باعتبارهم يمثلون تهديدا عليها، وهي طيور قوية لدرجة كافية لقتل الحيوانات المنزلية كالقطط والكلاب الصغيرة وغيرها. وفي عام 2014 تم قتل كلب ينتمي لأحد الأسر بواسطة صقر أحمر الذيل. في المركز الرابع، النعام. أكبر طائر في العالم، وتعتبر من الطيور التي تتميز بسرعتها الهائلة التي تصل إلى 60 ميلا في الساعة، كما تتميز بساقين قويتين مما يمكنها من الهروب بسرعة من أي خطر يهاجمها، كما يمكنها من مطاردة بعض الحيوانات المعادية. وساقيها تعتبران سلاحا فتاكا، كما تتمتع بمخالب حادة وقوية، كما أن النعامة تستطيع مهاجمة الحيوانات المفترسة في البرية، فيمكنها قتل أسد بعدة ركلات إذا أصابت أعضاءه الحيوية. في المركز الثالث، طائر البيتا. على الرغم من شكله الأكثر من رائع بألوانه الجذابة، إلا أنه أحد أخطر الطيور في العالم، فهناك سم عصبي قاتل في جلد وريش هذا الطائر، وهو نوع من الطيور المغردة، ويعتبر الطائر السام الوحيد في العالم، فجلده وريشه يحتوي على تركيز عال من أحد أنواع القلويدات شديدة السمية. وإذا كنت صاحب حظ عاثر وصادفك هذا الطائر، فبمجرد لمس ريشه سوف تعاني من آثار هذا السم القاتل على الفور،
والذي يسبب آلاما شديدة وقد يؤدي إلى أزمة قلبية حادة. في المركز الثاني النسر الإفريقي المتوج. تعتبر النسور من أضخم الطيور الجارحة في العالم، وتتغذى النسور على جيف الحيوانات وفضلاتها فقط. أما إذا لم تتوافر جثث لحيوانات ميتة بالمنطقة فقد يقوم النسر بمهاجمة أي فريسة أخرى. والنسر الأفريقي المتوج يعد أخطر النسور على الإطلاق، ويعيش في الغابة المطرية في إفريقيا، وطول جناحه يتجاوز 2 متر، ويحب صيد الحيوانات الحية، كما أنه يشتهر بصيد العجول والقرود. وفي إحدى السنوات هاجم نسر طفلا في 7 من العمر، وقام أحد السكان في المنطقة بإطلاق النار عليه بعد أن قام بالطيران حاملا الطفل، وقد أصيب الطفل بكسر في الجمجمة والقفص الصدري. ومن صفات هذا النسر أنه إن لم يجد كائنا لمهاجمته يقوم بمهاجمة أطفاله. في المركز الأول طائر الكاسوري. برغم جمال هذا الطائر ووداعته الكامنة فهو يعتبر من أخطر الحيوانات على الإطلاق، وثاني أكبر طائر في العالم بعد النعامة، حيث يبلغ وزنه ما يقرب من 60 كيلوغرام وطوله 150 سنتيمتر. له رجلان قصيرتان ولكن قويتان تمنحانه سرعة 48 كيلومترا في الساعة، وهو يمتلك عرفا من العظم فوق رأسه يحمي جمجمته من الاصطدام بالأشجار الكثيفة، وإذا شعر بأنه محاصر يندفع بقوة نحو مهاجمه ويركله بقدمه ومخالبه الحادة، ويشق صدره وبطنه بضربة خاطفة. ويعتبر هذا الطائر على قائمة الأنواع المهددة بالانقراض طبقا لموسوعة جينيس، وهو طائر عدواني لدرجة خطيرة ومتقلب المزاج جدا، خصوصا إذا شعر بأنه محاصر أو لو كان مجروحا. يبدو هذا الطائر كأنه حيوان خجول وجميل، ولكن الحقيقة هي غير ذلك، فإذا اقتربت من هذا النوع من الطيور ستكون نهايتك لا محالة. وعلى الرغم من ذلك يصطاده السكان المحليون لمقايضته بثمان